رواحي فوكيني يا قطعتي، رواحي فوكيني. الثاني يا سيدي كنت بمعيزاتي والداب والجحش يمشي والدنيا. اش داني ال politique هذا اللي ما نقدرلوش، ما نقدرش لهذا الصوالح انا، واش داني؟ روح الله لا يربحك يا ابراهيم، روح الله لا يربحك يا بنوله يا خبيث يا واحد الجربوع. واخرج ان شاء الله فيك وفي ولادك ان شاء الله، ان شاء الله تهدى عليك البيت، ان شاء الله تولي تطلب في الزنق وتضر اللي حكينك بالحجر. ربي يا ربي، يا 30 مليون نبيع الدنيا كل ما نسلكهاش، نبيع داري وقشي ونبيع روحي وما تسلكش.